عليه، باقي يلاه كنهضروا عليه. انا حتى التصوير الناس كتقول لك انت كتشجعي واحد داير، انا je ne veux pas savoir شنو دار واشنو، انا ماشي ربي باش نحكم على الناس. انا personne، je suis pas في la position انني نحكم انا على الناس نهائيا. انا ماشي في انا déjà c'est un monde qui est trop sensible بالنسبة ليا انا، لانه كيما كدير مع بنادم، la moindre des choses كيكتبوا لك سير على حباس، سواء وما تفاهمتيش معاه غير على ايتها حاجة كيقولوا لك سير على حباس. يعني مستحيل نتوما توقعوا على هادشي اللي كنهضر، ما يمكنش، ما يمكنش. انا ما بغيتش نعرف على كيفاش. انا حتى اللي قاتل بالنسبة لي غادي للحبس كيضرني خاطري، parce que je sais اشنا المعاناة ديال الحبس. اللي قاتل يقدر ما يبقاش يشوف كاع ال civil باش يعاني مع المجتمع، mais je sais انا في la position اللي.